اهلا وسهلا بيكم في لقاء جديد وفي حلقه جديده وموسم جديد. يمكن ده الموسم موسم جديد مع اسماعيل. ومعانا النهارده ضيف مميز جدا. ليه اكتر من تويته بصراحه فرقوا معايا. انا كالعاده يعني انا بتعلم، انا في رحله تعلم مستمره لن تنتهي هذه الرحله ابدا. والنهارده معانا ضيف يعني اتعلمت منه واتعلم مني برضو، ودردشنا بحاجات كتيره انا وهو مع بعض. يمكن دي تاني مره نتكلم فيها اللي هي بنسجل فيها. وخلينا نتعرف على الضيف كالعادة من خلال الأسئلة ومن خلال الحوار. أستاذ حسين، برحب بيك معايا وبشكرك على قبول الدعوة وإن أنت معايا النهاردة ومنورنا جدا جدا. ربنا يخليك يا اسماعيل، وشكرا انك وجهت لي الدعوه. اول سؤال معانا النهارده، ودي حاجه انت يمكن اثرتها واتكلمت عليها كتير، وعايزك تبقى براحتك خالص كده، انسى خالص ان احنا بنسجل. ودي حاجه يمكن انا كمان كنت بلاحظها، ولاحظتها كتير انا شخصيا يعني، ولكن فرصه النهارده انت معانا نتكلم عليها اكتر. وهي فكره ان احنا يمكن في خلال العشر سنين اللي فاتوا دول، والحراك اللي حصل في منطقه الميدل ايست والشرق الاوسط، يمكن في العالم كله، لاحظنا حاجه يمكن كانت يعني كانت غريبه جدا في الاول. يمكن دلوقتي بقى عشان شفناها كتير ما بقتش غريبه زي الاول، الا وهي في نوع من التطابق، في نوع من التوافق ما بين الحركات او التيار اليساري وما بين الحركات الاسلاميه، خصوصا حركات التيار الاسلامي السياسي. في توافق، في تطابق، تحس ان وكأن الاهداف واحده، وكأن الوصول او كأن الاعتراض يعني دايما الاثنين لما حد بيعترض على حاجه تلاقي التاني بيعترض على نفس الحاجه. لما حد مش عارف، واخد بالك ازاي؟ حتى بنشوف ده، او انت يمكن بما انك انت عايش في الغرب يمكن انت لاحظت ده. نفسر بايه ده، او تفسر بايه هذا التطابق او هذا التوافق، خلينا نقول في وجهات النظر او في الافكار. نعم، سؤال غايه في الاهميه. واعتقد ان هو مهم ان احنا نبدا نطرحه ونفكر فيه. انا لا ازعم يعني ان انا هيبقى عندي الاجابه المثاليه والنهائيه والنموذجيه، ولكن قد يكون يعني عندي بعض الاستنتاجات اللي انا لاحظتها، اللي ممكن تفيد ان هي تفتح الطريق اللي عايز يبحث في الموضوع اكتر. اولا، التلاقي الاسلامي او الاسلاماوي اليساري هو في الحقيقه ظاهره مش جديده، يعني هي ظاهره موجوده منذ عقود، وبعض الباحثين في الغرب لاحظها من زمان، وحتى ليها اسم بيسموها الاسلامو ليفت الاينس او الحلف الاسلاموي يساري، والمصطلح ده موجود اعتقد من نهايه السبعينات تقريبا. فهي ليست ظاهره طارئه، ومعنى ان هي ظاهره قديمه معنى كده ان هي ليها اصول قديمه وليها اصول وجذور عميقه تمتد في اصول الفكر اليساري والفكر الاسلاموي نفسه، تخلينا نبحث فيه. اولا محتاج اقول، وده وجهه برضو نظري ورأيي، ان عامه الظواهر الاجتماعيه والسياسيه الكبيره زي تلاقي تيارين فكريين او سياسيين كبار زي الفكر الاسلامي والفكر السياسي عمرها ما بتحصل بسبب شيء واحد. يعني غالبا اللي بيحصل ان حصل ظروف تاريخيه واجتماعيه واقتصاديه على مر فتره معينه من الزمن، وصدف كثيره مختلفه ادت الى هذا التلاقي الرهيب. فاحنا لازم نحاول نبتعد عن النماذج التفسيريه المبسطه صاحبه البعد الواحد، اصل كذا حصل. لا، هو غالبا اكتر من حاجه واكتر من نموذج. وانا شخصيا لو هحاول ارسم صوره برضو مبسطه لفهمي للموضوع، فانا هرسم صوره يعني ثلاثيه الابعاد. اول بعد هو ان في تلاقي فكري وفلسفي حقيقي. يعني ايه؟ يعني في نموذج الفكر، او لو احنا اعتبرنا ان الفكر الاسلاموي او الاسلام السياسي هو مساحه عقليه فيها افكار مختلفه واحيانا مشاريع مختلفه ولكن هي مساحه واحده، فتلك البنيه الفكريه وراها فلسفه او تحتها فلسفه مؤسسه تنبع منها تصوراتها الرئيسيه عن الواقع والعالم والماضي والحاضر والمستقبل. ونفس الكلام يقدر يتقال على الفكر السياسي اليساري، وده يقدر نحن نقدر نقول على اي بنيه فكريه. انا شايف ان في الفلسفه المؤسسه لكلا التيارين هناك تلقي فلسفي حقيقي بين المجردات الفكريه اللي ورا الرموز. يعني انت عندك رموز
سواء هنا رموز إسلامية، الشريعة، الخلافة وما إلى ذلك. ده في النهاية رمز ديني وراه في تجريدات عقلية لمفاهيم سياسية. اليسار عنده العدالة الاجتماعية، الاشتراكية، البروليتاريا، الرأسمالية، العالم. دي في النهاية برضه رموز وراها تركيبات فكرية معينة. التركيبات الفكرية اللي ورا الرموز بتاعت ده ورا الرموز بتاعت ده متشابهة. وده في الحقيقة أعتقد ليه أسباب مهمة جدا لم يتم بحثها حتى اليوم، خاصة بتكوين الإسلام المعاصر وتكوين الإسلام السياسي. طبعا الإسلام السياسي لا يرى نفسه إسلام سياسي، إحنا بنسميه إسلام سياسي. هو شايف إن هو ايوه فاهم قصدك. دي مشكلة تانية، ده موضوع تاني ونقطة تانية. موضوع التركيبات اللي هي ما وراء. يعني بصراحة يعني خليني أبقى مثلا صريح أو أقوم بدور أو أرد رد فعل ممكن يرده أي حد يعني عنده فكرة بسيطة مثلا عن اليسار. ما احنا عارفين كويس إن الفكر اليساري عموما يقوم على دحض أو رفض الأديان. يعني أخد بالك إزاي؟ يعني ما هي فكرة اليسار برضو، خلينا نقول ان الفكر الاشتراكي او اليساري هو فكر قائم على رفض الاديان او رفض فمنين اليسار يعني بيرفض الدين او الفكر اليساري بشكل عام ما في ملوش مكان. الدين لا يوجد مكان للدين في المجتمعات الاشتراكية او المجتمعات اللي هي اليسارية. ومنين بتتكلم عن التلاقي ده يعني، او ازاي نقدر نفهم الموضوع كده؟ هي دي فكرة خاطئة عن الفكر اليساري. الفكر اليساري لا يرفض الفكر الديني على إطلاقه، هو يرفض الفكر المحافظ الديني. طبعا الدين في أصله سواء مسيحية أو إسلام أو يهودية هو فكر محافظ، يعني هو بيحافظ على المجتمع بمؤسساته، الأسرة، المؤسسات الاقتصادية اللي مدعو تدعم البيئة الدينية وما إلى ذلك. الفكر اليساري يعادي ده جدا جدا، ولكنه لا يعادي الفكر الديني الثوري. وده مثلا هنلاقيه في امريكا الجنوبيه في حاجه اسمها، او امريكا اللاتينيه في حاجه اسمها لاهوت التحرير او الليبريشن ثيولوجي. والليبريشن ثيولوجي هو لاهوت مسيحي تم صياغته في القرن الماضي بافكار ماركسيه. ادي مثلا على سبيل المثال، يعني مثلا لو المسيح كان بيقول للناس مثلا اعطوا الخد الاخر، ما تقاومش، لو عسكري روماني بيضطهدك وقال لك شيل دي لمده ميل تشيلها له ميلين. هتلاقي بتاع لاهوت التحرير يقول لك لا انت فهمت المسيح غلط، المسيح مش عايزك تبقى مسالم، المسيح قصده ان انت تمشي بيها ميلين لغايه ما توقع الجندي الروماني في مشكله علشان في قانون فانت عايز تسجنه، شيء من هذا القبيل. فهنا تشوف ان الفكر اليساري ما عندوش استعداد ان هو يستخدم الرموز الدينيه طالما هي تؤدي الى الحاله الثوريه اللي هو عايزها. وفي النهايه الافكار اللي ورا الاسلام السياسي ورا الفكر اليساري هي افكار ثوريه. الافكار الثوريه لو اتكلمنا عنها ببساطه، لسه كنت هرد عليك يعني هل حاجه من المجردات الموجوده سواء في اليسار او في الفكر الاسلامي السياسي هل هي ليها علاقه بالحراك الثوري وبالحاله الثوريه طبعا هي حاله ثوريه. يعني هم الفكر سواء الفكر اليساري او الفكر الاسلاموي الاثنين نابعين من حاله ثوريه. والحاله الثوريه بالمناسبه، وهنا ممكن نستخدم طبعا بعض من العلم السيكولوجي، ليها سيكولوجيه معينه تعتمد على اولا الرفض المطلق للواقع. يعني هو الحاله الثوريه انت رافض الواقع تماما، تسحب الشرعيه، الواقع اللي حواليك ده غلط مش شرعي، وتطلب تغييره الان وبسرعه الى يوتوبيا، الى بقى مستقبل متخيل في دماغك انت، اللي فيه كل حاجه تبقى كويسه، اللي انت هتاخد اللي انت تستحقه، اللي العداله هتعود. والعداله معناها ان انت تتحط في مكان مركزي في التاريخ، لان ده بالنسبه لك مكانك الطبيعي. وبما انك مش في مكانك الطبيعي ده دلوقتي يبقى انت مظلوم، يبقى في حد ظلمك، وطالما حد ظلمك يبقى الواقع الموجودين ده اجرامي. فهي في النهايه حاله واحده. يعني نفس الكلام ده ممكن تقوله برموز اسلامويه وبرموز يساريه. ان انت الطبقه العامله البروليتاريا المضطهده، انت فقير وبتعاني لان الغني او الطبقات الراسماليه والبرجوازيه تحالفت من اجل الاحتكار كذا، فانت محتاج تثور وتغير هذا النظام. الفكر الاسلاموي نفس الموضوع، الاسلام مظلوم، المفروض يبقى ليه استاذيه العالم، ولكنه دلوقتي الامه الاسلاميه منهاره بسبب تآمر الاخرين، فاحنا لازم نقوم ضد الاخرين.
علشان خاطر نعود. فهو في النهايه من وراء الرموز سواء الاسلاميه او اليساريه التفكير واحد، القوى السيكولوجيه المحركه للناس دي واحد. يعني نفس فكرة المظلومية، الثورة على الواقع، أن هناك يعني حالة مثالية أو يوتوبيا مفقودة، نعم. إحنا بنحاول إن إحنا نوصل لها، وهنوصل لها مهما كان. والثورة هي الحل، يعني الثورة على الواقع أو رفض الواقع تماما هو الحل. ويمكن ده اللي شفناه يمكن في العشر سنين اللي فاتوا دول، بيتهيألي في الميدل إيست أو الشرق الأوسط إحنا لمسنا ده. يمكن السؤال الثاني او النقطه الثانيه يمكن هي برضو ايه، يعني امتداد لاول سؤال، وموقف موقف اليسار، الحركات اليساريه والتيارات اليساريه في العالم كله نعم. من اسرائيل. وانا عارف ان انت مهتم بملف اسرائيل، وكتبت عنه نعم. وبتقرا عنه ونشط في هذا المجال. اعتقد برضو التيار الاسلامي السياسي ممثلا في جماعه الاخوان المسلمين وكل الحركات الشبيهه، اعتقد لديها موقف مشابه من اسرائيل، يتطابق مع نظره اليسار العالمي كله ايضا لدوله اسرائيل. فممكن نفهم ده برضو ازاي، يعني ممكن. نعم. طبعا زي ما انا قلت في الاول مفيش حاجه بتحصل بسبب واحد، يعني هو في اكثر من سبب. صحيح في تلاقي فكري، ولكن في عوامل تانية برضو بتيجي، يعني في انتهازيه متبادله. الانتهازيه المتبادله برضو بتبقى موجوده احيانا كثيره جدا. يعني انت الاطراف السياسيين المختلفين بيتعاملوا بانتهازيه مع الطرف الاخر، ان هم يحاولوا يستخدموه ويوصلوه لهدفه. موضوع اسرائيل زي ما انت عارف هو موضوع مركزي منذ حوالي منتصف القرن الماضي، وكان واحده من الشعارات، يعني موضوع اسرائيل وفلسطين ده كان واحد من القضايا الرئيسيه قبل صعود الاسلام السياسي. بالمناسبه كان برضو موضوع اسرائيل وفلسطين هو يعني الرايه بتاعه مشاريع تحرير شعوب العالم الثالث. كل الحركات التحرريه في العالم، الاتحاد السوفيتي كان بياخد الميليشيات الفلسطينيه ويدربها ويديهم تدريب ايديولوجي وتدريب عسكري. الصين الماويه عملت نفس الموضوع، لان هي كان مفهوم ان في حجم تعاطف شعبي مع تلك القضيه يسبب يعني ان هي تبقى افضل او امثل اداه لتوصيل شحنه ايديولوجيه معينه. بالمناسبه الجماعات الفلسطينيه اللي ارى وعارف عن الموضوع قبل القدس لنا وحارس الاقصى وسيف الاقصى، كل الجماعات الفلسطينيه كانت جماعات يساريه. الارهاب ما يعرف بالاسلام الارهاب الاسلاموي ضد الغرب هو بدا بالاساس ارهاب يساري. الجبهه الشعبيه لتحرير فلسطين، جورج حبش، جماعه ابو نضال، جماعه ابو جهاد، دي كلها دول كانوا بعثيين. احنا بنتكلم ناس بتتفرج على راس الشرقي وبتشرب ويسكي، يعني احنا ما بنتكلمش على اسلامويين. دول اول ناس فعلا خطفوا طيارات، دول اول ناس هجموا على مدارس ابتدائيه اسرائيليه واعدموا اطفال صغيرين. ده ما كانش فيه اسلام خالص. كانت اسماء العمليات الفلسطينيه، الكلام ده تاريخ، اسماء العمليات الارهابيه كانت تسمى عمليه تشي جيفارا، عمليه ماو تسي تونج. دي كانت الاسماء اللي بيعطوها تلك فعلا. وكانت الشعارات نشرب الدم يا ديان، حاجات زي كده. 30 سنه بعد 30 سنه عمليه تشي جيفارا بقى اسمها عمليه سيف القدس. وبدل ما بنقول نشرب الدم يا ديان بنقول الله اكبر. وبدل ما احنا عايزين نقيم هانوي العرب على جرار هانوي في فيتنام والصراع الامريكي الفيتنامي، فاحنا عايزين نعيد دوله صلاح الدين. فهنا ترى ان حتى يعني ان القضيه الفلسطينيه فعلا والصراع مع اسرائيل هو مركز تعبئه ايديولوجي رهيب ومن زمان. وده سبب ان اليساريين والاسلاميين هم الاثنين، لان هو بصراحه يعني يخدم انتهازيه رهيبه. في معرض كلامك اتكلمت عن فكرة العروبة يمكن، أو تطرقت إليها، أو كلامك يمكن فكرني بحاجة ليها علاقة بالعروبة. فكرة القومية بقى، القومية العربية والقومية اليهودية. يمكن كان في كلام ما بيني وما بينك قبل كده، وأنت أشرت أو قلت يمكن حاجة لفتت نظري. قلت إن كل البلاد العربية اللي حصل فيها ما يسمى أو تأثرت بشدة بما يسمى بالربيع العربي كانت بشكل أو بآخر هي الدول اللي صدرت منها أفكار القومية العربية، أو صدرت من خلالها من أرضها فكرة القومية العربية. إزاي بتقرأ ده، أو إزاي ممكن نحلل ده؟
يعني لو اتفقت معاك فعلا وقلت لك ان كل الدول اللي تاثرت بشده وتضررت بشده بسبب الربيع العربي هي نفس الدول اللي كانت بتحلم او كانت بتصدر فكره القوميه العربيه للبلاد المجاوره. البلاد دي هي اللي تضررت بالفعل، وبقيه البلاد يمكن الملكيه استمرت زي ما هي، او البلاد التانيه. تفسر بده بايه يا حسين؟ نعم. سؤال مهم جدا، وفعلا برضو محتاج بحث، ومحتاج ان احنا نبتدي نسأل عن حاجات كتير. زي ما انت قلت، اللي يلاحظ اللي حصل في منطقة الشرق الأوسط بعد الربيع العربي، هنلاقي ان كل الجمهوريات، وده مش اعلان موقف، ده مجرد تحليل، هنلاحظ ان كل الأنظمة الجمهورية اللي كانت مرتبطة بمشروع القومية العربية في بدايات فترة ما بعد الاستعمار، هنلاقيها ان هي الأكثر عرضة للانهيار، الأكثر عرضة لعدم الاستقرار، والأكثر عرضة بالمناسبة للقمع السياسي، على عكس الدول التي عادت مشروع القومية العربية، الملكيات بالتحديد. فأنت بتتكلم هنا عن الخليج، السعودية، الأردن إلى حد ما، ولكن الأردن لها وضع مختلف لأن نص سكان الأردن فلسطينيين، ولكن الأردن منهم، والمغرب، مملكة المغرب. بقية الجمهوريات اللي تعرضت الجمهورية أو اللي كانت تم تكوينها في فترة الانقلابات العسكرية والثورات والقومية العربية، هنلاقيها عانت من المشاكل دي. وبالمناسبة الكلام ده معروف في لباحثين العلوم السياسية هنا، وفي مصطلح بيستخدموه monarchical exceptionalism، أو الاستثناء الملكي للشرق الأوسط. إن واضح إن الملكيات شكلها أحسن. في ناس بتستنتج تقول لك كده يبقى واضح إن شعوب الشرق الأوسط النظام الملكي يناسبها أكتر. أنا مش شايف ده، أنا شايف إن مش الموضوع موضوع ملكية، هو الموضوع موضوع القومية العربية، وده رأيي أنا، وهي دي بدأت المشكلة. ومش أنا بس كده، خبير العلوم السياسية اللبناني برضو حازم صاغية من رأيه نفس الموضوع. يعني هو اتكلم عن الموضوع ده في كتاب أنا أنصح المشاهدين به، اسمه الانهيار المديد. والانهيار المديد أعتقد 12 قبل الربيع العربي، يعني هو كان شايف، قال لك كل جمهوريتها تنهار. وده ليه علاقة بالتكوينات الفكرية أو اللحظة التدشينية لكثير من الشعوب أو الكيانات السياسية اللي جت على ظهور الدبابات بانقلابات عسكرية تبنت القومية العربية، ومشاكل بنيوية في فكر القومية العربية نفسه، إن هو كان فكر عمره ما كان متسق، وعمره ما كان ليه أي مشروع سياسي حقيقي فوق الشعارات الشاعرية الجميلة، أمة عربية واحدة ذات رسالة خالدة وكل وهو في النهاية تسبب في وجود أنظمة متباينة في قدرتها على التنمية، وفي نفس الوقت متباينة في قدرتها على التحديث السياسي. وده شفناه في سوريا ومصر والعراق وكذا دولة. مصر هي الأفضل حالا من تلك الدول، لأن مصر خرجت من مشروع القومية العربية بدري. يعني طبعا احنا النقطة الفاصلة بين القومية العربية ونهاية القومية العربية هي حرب 67. حرب 67 ده كان موت القومية العربية بشكل رسمي بعد هزيمة 6 جيوش 6 دول عربية في خلال 6 أيام. دي طبعا كانت النهاية. في الفترة دي في مصريين كتير ما يعرفوش إن لمدة 10 سنين مصر، تلك الكيان العظيم اللي احنا فخرون بيه، اسمها الرسمي ما كانش مصر، كانت اسمها الجمهورية العربية المتحدة. ولو شفنا العملات حتى من هذا الوقت، أنا بحب أجمع الحاجات دي جدا، مش هنلاقي مصر، هتلاقي العملة مثلا الشيلن اللي كانت عليه راس نفرتيتي لو تفتكر، وكلمة مصر غير موجودة على العملة تمام، الجمهورية العربية المتحدة. ويعني وفي الفترة دي كمان ده سوريا كانت خرجت من الاتحاد، يعني هي كانت مصر بس، ومع ذلك كان اسمها الجمهورية العربية المتحدة. وده يوريك ازاي ان كانت افكار لا تناسب الواقع يتم فرضها من فوق على شعوب مختلفة، مش احنا بس، شعوب تانيين في المنطقة. ولكن السادات هو يمكن لما جه هو اللي تراجع. يعني السادات موت عبد الناصر، سنة موت عبد الناصر دي السنة اللي اسم الجمهورية اتغير فيها مرة أخرى من الجمهورية العربية المتحدة لجمهورية مصر العربية. رجع الأصل، رجع اسمها. ولكن ده ما حصلش في سوريا والعراق. حزب البعث، سواء البعث السوري أو البعث العراقي، فضلوا في السلطة، واحنا شفنا ايه اللي حصل لسوريا والعراق. يعني نفهم من كده ان القوميه العربيه، سوريا كانت قوميه عربيه، العراق كان قوميه عربيه. اليمن، طب وضع اليمن ايه؟ كانت قوميه عربيه برضه.
نفس اليمن القصه. نفس الموضوع، احنا حاربنا في حرب اليمن. اه يعني احنا دعمنا الجمهوريين الثوريين ضد دولة الامام في هذا الوقت. طيب ليبيا قوميه عربيه برضو، انا بحاول اجمعهم عشان القذافي المشاهدين يعني طبعا. الناس اللي بتسمعنا. القذافي كان عايز يبقى عبد الناصر، هو عرض على السادات فلوس عشان يشتري جثة عبد الناصر لما مات، عشان ينقل ميراث عبد الناصر ويبقى هو الزعيم الناصري الجديد. جميل. طيب يعني تونس، ايه وضع تونس كامل فكره القوميه العربيه؟ تونس برضه طبعا القوميه العربيه، لان هي حصلت يعني تاثيرات كبيره، ولكن الجمهوريه التونسيه ليها اصول قبل القوميه العربيه، وهي استثناء تاريخي، لان تونس لها ظروف تاريخيه خاصه. ولكن هي تونس هي الاستثناء الوحيد، يعني انما غير نقدر كده نقول الجزائر. يعني نقدر نقول يعني يمكن البلاد اللي وقفت على رجليها بسرعه بعد ما يسمى بالربيع العربي يمكن مصر وتونس، هي اللي ما انهارتش خالص، هي ما راحتش. يعني احنا شايفين سوريا. الجزائر برضو الى حد ما لسه يعني، بس لسه الربيع العربي لم يصل بقوه يعني الى الجزائر، ربنا يستر عليهم طبعا. يمكن دي حاجه من الحاجات اللي انا وانت يمكن مهتمين بيها او لاحظناها او شفناها. ويمكن انت بما انك انت موجود في العالم الغربي ممكن تقدر تعبر عنها احسن مني او تشرحها افضل مني. وهي فكره ان انا واحد من الناس، ويمكن بقولها بصراحه، يعني انا معجب جدا بما تفعله دوله الامارات العربيه المتحده الشيخ محمد، وبما يحدث الان في السعوديه على ايد سمو ولي العهد محمد بن سلمان، وبرضه ما يقوم به الرئيس عبد الفتاح السيسي في مصر. شايف في تحرك جيد جدا من قبل الزعماء الثلاثه دول في اتجاه اسلام اكثر تسامحا، اسلام اكثر تقبلا للآخر، إسلام أكثر معاصرة للواقع وما إلى ذلك. على الرغم من كده المؤسسات كتير في الغرب، أو نقدر نقول مؤسسات، أو نقدر نقول جمعيات أو نشطاء في الدول الغربية مش شايفين ده، مش قادرين يستوعبوا ده. تفسر بإيه ده، أو نقدر نفهم بإيه ده؟ يعني على الرغم من أن هم بيعملوا شغل كويس جدا في ناحية القضاء على التطرف أو ما إلى ذلك، إلا أن ده مش ملوش وزن عند كتير جدا من الدول الغربية، أو بلاش نقول الدول، نقول مثلا المؤسسات أو الرأي العام أو الصحافة الغربية. ممكن نفهم ده إزاي أو نفسر ده إزاي؟ سؤال كويس جدا، هو مرتبط بالسؤال اللي فات. لان خلي بالك يعني حتى الطريقه اللي انا حاولت يعني اللي انا فاهم بيها تاريخ المنطقه، والفرق بين الدول اللي كانت متاسسه بالقوميه العربيه والدول اللي كانت من غير القوميه العربيه، وازاي ان القوميه العربيه والاسلام السياسي كانوا اكبر ايديولوجيتين محركين في القرن اللي فات، وده سبب مشاكل. ده غائب تماما عن يعني كبعد ايديولوجي عن الدراسات التاريخيه للشرق الاوسط. لما انت بتتكلم على المؤسسات الغربيه، بالمناسبه الراي العام الغربي هو زي الراي العام بتاعنا، ما يعرفش كتير بره حدوده. يعني هو طبعا راي عام هو اكثر تسامحا مع الاخر واكثر تنوعا وما الى ذلك، ولكن من ناحيه الوعي بدول اخرى وتاريخ شعوب اخرى والظروف السياسيه لظروف اخرى هو ما يفرقش عنا كتير. فالرأي العام هو في الحقيقة مش مندمج في قضايا السياسة الخارجية، إلا يعني فيما يتعلق بالهجرة والحرب، إنما غير كده ما يفصلش. فإحنا بنتكلم عن المؤسسات الغربية. دلوقتي المؤسسات الغربية، مين بيشتغل في المؤسسات الغربية اللي بتتعامل مع موضوع الشؤون الخارجية أو السياسة الخارجية في مصر، في الشرق الأوسط وإلى ذلك؟ حاجة من اثنين: يا إما ناس تم أو تدريبها وتعليمها في مؤسسات علمية تبحث في تاريخ الشرق الأوسط ففاهمين الشرق الأوسط، أو ناس زي حالاتي كده مهاجرين من أصول شرق أوسطية. في مشاكل في المؤسسات، وده رأيي، في مشاكل كبيرة جدا في الطريقة التي يتم تناول الشرق الأوسط بيها المؤسسات التعليمية الغربية بسبب الهيمنة الكاملة لنظرية ما بعد الاستعمار لإدوارد سعيد. وانا ما اعرفش قد ايه المستمعين عارفين ده، ولكن نظريه ادوارد سعيد هو كان يعني من اصل فلسطيني، كان باحث امريكي في جامعه كولومبيا في الولايات المتحده، وهو كان بروفيسور للادب الانجليزي. هو ملوش حتى دعوه لا بالتاريخ ولا السياسه ولا الشرق الاوسط، ولكنه عمل نظريه. تلك النظريه ببساطه ان كل مشاكل الشرق الاوسط منذ خلق الله البسيطه حتى اليوم هي بسبب الرجل الابيض الشرير العنيف والاستعمار الغربي لمنطقه الشرق الاوسط. النظريه دي للاسف اللي انا لا اتفق معاها، وشايف ان هي نظريه مدمره للبحث العلمي، لان هي
يعني هي احنا انا وانت كعرب، هي ببساطه بتقول لنا انتوا يا عيني غلابه عيال صغيره، انتوا لا بتهشوا ولا بتنشوا، احنا بنعمل كل حاجه، الحلو والوحش احنا اللي بنعمله. هي ما تفرقش بالمناسبه عن العنصريه الغربيه اللي هو الرجل الابيض هو اللي عمل كل حاجه حلوه، هي دي مجرد بس الجانب الاخر منها، انعكاس مرايه. انعكاس. فده سيطر على مؤسسات علميه كتيره، وللاسف دوا اثر في ناس كتير جدا من الغربيين اللي بيدرسوا تاريخ الشرق الاوسط او لغات الشرق الاوسط او الثقافات. مع وجود ودي حقيقه انا شفتها، انا قاعد هنا في واشنطن دي سي وبشتغل من وقت لاخر مع حاجات متعلقه بالكونجرس الامريكي، في موظفين شغالين في المؤسسات دي من اصول مهاجره، وانت عارف الحاله الثقافيه بتاعتنا عندهم تعاطف مع الاسلام السياسي لان هم فاكرين ان هو ده الاسلام، عندهم تعاطف مع الحاله الثوريه ان الانظمه العربيه دي انظمه غير شرعيه. بالمناسبه القوميه العربيه هي اللي بدات هذا الكلام، يعني الهجوم على الشرعيه بدا من القوميه العربيه، لان القوميه العربيه كانت عايزه تنهي كل الدول علشان خاطر تعمل وطن عربي كبير موحد من المحيط الى الخليج، ما تنساش. يعني من المحيط الى الخليج بالظبط. وانا صغير لو تفتكر المقلمه الزرقاء بتاعت دماغنا يا عم. لا انا كنت قاعد في الاردن، فكنت بتفرج على التلفزيون السوري دايما، فكان دايما الشعارات البعثيه دي انا حافظها، يعني انا لدرجه انا حافظها مع اني ما كنتش عايش في سوريا، انا كنت قاعد في الاردن بس كنت بتفرج على التلفزيون السوري، فدايما هم عربيه واحده ذات رساله خالده، كنا حافظين كلنا وبالمناسبه الميراث ده ورثوا الاسلام السياسي في السبعينات، لان انت اوريدي عندك ناس مؤهله هي لا غير مؤمنه بشرعيه الدول الموجوده في الشرق الاوسط، بيعتقدوا ان هي دول عملها الاستعمار عشان يقسمنا. أيوه. مجرد العدسه الايديولوجيه بدل ما بقت عروبه بقت اسلام. فانت عندك كميه ناس حوالينا كتير مصريين وعرب هو ده اللي هم فاكرينه فعلا، ان هو تراكم من مشاريع ايديولوجيه متعاقبه انهارت. لما الناس العائلات دي بتهاجر ولادهم بيكبروا هنا، هو ده اللي هم فاكرينه فعلا، هم فاكرين العرب والمسلمين دول حاجه واحده. الاستعمار قسمهم بشكل عنيف عشان يضعفهم مثلا، او عشان يتعرف. والسيسي ومحمد بن سلمان ومحمد بن زايد دول مجرد عرايس لعبه في ايد القوى الغربيه. فده لو دخل مثلا، لو كبر هو طفل هنا، الكلام ده هو اللي بيسمعه في البيت، دخل جامعه غربيه، جامعه كبيره كمان، وخد شهاده في العلوم السياسيه وخرج عشان يشتغل يا في البنك الدولي يا في الكونجرس يا في الهيومن رايتس واتش يا في كذا يا في وزاره الخارجيه هنا، هو ده اللي هيقوله لرؤساء الامريكان، اللي هيقوله لوزير الخارجيه، هيقول له فهو ده للاسف الوضع اللي حاصل. طيب سؤال، وخلينا بقى هنسى اسئلتي وابدا ارتجل معاك. هل تشعر يا حسين، هل تشعر ان الدول الخليجيه النهارده بدات تشعر يعني بمدى خطوره اللي احنا بنقوله ده، وبدا يبقى فيه احساس اكبر واكتر بالقوميه، بالوطنيه بقى، يعني القوميه الوطنيه، ان احنا النهارده بنتكلم، سوف نتحدث عن السعودي، سوف نتحدث عن الاماراتي، اخد بالك ازاي، اكتر يمكن اكتر منه في مصر، يعني اعتقد انا اكاد اشعر، لان انا يمكن على تويتر وبتابع دايما، انا بشعر ان الحس الوطني في دول الخليج النهارده في نمو مستمر وبشكل كبير جدا اكتر من الاول. هل دول الخليج بدات تشعر بالخطر ده وبدات تعالج الامر ولا لا؟ بالتاكيد احنا لازم نتذكر ان دي في النهايه هويات جديده. خلي بالك الهويات القوميه نفسها، يعني فكره القوميه فكره جديده، يعني فكره من اوروبا من القرن يعني بدات في القرن ال 18 ويعني انفجرت في القرن ال 19 ربيع الشعوب، وجات لنا بعد مع انهيار الدوله العثمانيه او قبل انهيار الدوله العثمانيه بقريب. فهي في النهايه فكره جديده وهي مشروع جديد، وهي تدور حول سؤال مهم جدا للفرد وللجماعه، وهو سؤال الهويه. انا مين؟ وده سؤال مش سهل، يعني في ناس تعتقد ان لا ده سهل والاجابه واضحه، لا انت متهيأ الاجابه غير واضحه. امال احنا يعني بقالنا كام الف سنه بنعمل اديان وفلسفه ليه؟ لان احنا ناس كتير مش عارفه هي مين. فدي كلها مشاريع فكريه، وكان عندنا مشروع اسمه القوميه العربيه. انا شايف ان هو كان مشروع سيء، لان هو كان عايز يضم ناس مختلفه كتير جدا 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 تحت عبايه واحده، ويفرض عليهم كمان سلطه سياسيه واحده، وده الأسوأ، لان ده طريق اكتر للسلطويه والاستبداد. وهم بصراحه قاموا، يعني السعوديه زي ما احنا عارفين، السعوديه والخليج كان ليهم يعني صولات وجولات مع عبد الناصر ومع البعثيين واللي يدخل على اليوتيوب ممكن بس يدور على عبد الناصر يسب،
هيلاقيها كملت لوحدها. هيلاقي خطابات كتيره لعبد الناصر بيشتم ملك الاردن الملك عبد الله، وبعد كده الملك حسين، وبعد كده بيشتم ملوك السعوديه، ملوك الجواري، ملوك الرجعيه، حلفاء الاستعمار وما الى ذلك. لان ساعتها هم كانوا مش عايزين، لان هم جداد في الحداثه، احنا كلنا كنا جداد. هم ناس عندهم الثقافه العربيه الاصيله، اللي هم لسه خارجين من التشكيلات البدويه مؤخرا. هم مرتاحين زي ما هم. بعد كده طلع الاسلام السياسي، حاول برضو يعمل نفس الموضوع. اللي ساعدهم بصراحه في تلك الفتره هو الحمد لله ان ربنا رزقهم بالنفط. النفط فلوس، قدروا ان هم يحموا نفسهم. القوات الامريكيه بالتحديد طبعا هي امنتهم، وطبعا كانوا بيتشتموا عشان ده. انت لو تفتكر احنا كبرنا في بلد ان هم خونه متواطئين مع امريكا، وامريكا بتبعت عندها جنود. انت لو فكرت فيها هتلاقي ان هو ده كان الحل الوحيد قدامهم. بصراحه هم يعني خليني برضو بصراحه انا شايف ان هم اداروا الملف ده بحرفيه كبيره، يعني بشطاره كبيره. يعني هم ما خسروش، وما يعني ما خسروش باقي العرب او ما خسروش الدول دي. بدليل يمكن بدليل مثلا الهجره اللي حصلت من كل يمكن البلاد العربيه دول الخليج، يعني وما خسروش المصريين وما خسروش نفسهم. يعني انا اعتقد هم كانوا براجماتيين هم وواقعيين، تم اداره الملف ده، والموضوع ده تم ادارته بشكل بارع بصراحه يعني. بس طبعا في الدنيا التاريخ مش ثابت، واللي كان صح امبارح مش صح النهارده، ومش هيبقى صح بكره. وانا برضو يعني خلينا اتكلم معاك بصراحه يا حسين، وانا برضو مش معاك قوي، او مش معاك. يعني التاريخ ممكن نقراه من كذا زاويه، يعني يمكن صحيح. لان انا جت عليا فتره كنت متحامل جدا بصراحه على عبد الناصر. يعني انا كنت متحامل جدا جدا جدا، وهذا ليه اسباب، ويمكن اسباب منطقيه وكلنا ممكن نتفق عليها يعني. بس من ناحيه تانية بدات اقرا الموضوع بشكل مختلف، يمكن لان انا مهموم بموضوع تاني. انا مهموم بمصر، ومهموم بمستقبل مصر، ومهموم بالجمهوريه الجديده في مصر على ايد الرئيس عبد الفتاح السيسي. وعندي تصور او عندي قراءه يمكن جديده، بشوف ان احنا ما كناش هنوصل للجمهوريه الجديده على ايد السيسي اللي السيسي بيحاول ان هو يشتغل عليها دلوقتي، الا باللي حصل تاريخيا واللي حصل. اخد بالك انت ازاي؟ يمكن دي يعني قراءه موضوع تاني. اتفضل. بكل صراحه انا ما كنتش هبقى موجود النهارده في المكان اللي انا فيه من غير عبد الناصر. يعني مثل. انا اهلي من الناس اللي استفادوا بمجانيه التعليم. انا والدي هو اول، يعني جيل والدي ده اول جيل في عيلته راح الجامعه. جدي يعني ما تعلمش تعليم رسمي. احنا يعني انا واحد من الناس اللي فعلا في النهايه هو انتاج عبد الناصر. برافو حسين، برافو ان انت قلت الكلمه دي، لان انا بشوف يعني انا نفسي يعني انا مش ضد ولا مع ولا اللي هو جاي اطبل لعبد الناصر. يعني بقول لك لو سمحت طبل شويه معايا على عبد الناصر، لا مش دي القصه. لا. بس انا بلاحظ ان احنا بنقرا التاريخ عشان ندين التاريخ، ولا عشان نحاول نفهم اللي حصل. بالظبط، يعني هي دي النقطه. احنا بنحاول نحلل نفسنا، نعرف ايه اللي احنا عملناه صح، ونعرف ايه اللي احنا عملناه غلط. عبد الناصر عمل حاجات كتيره. يعني في ناس برضه بتقعد تشكر في الملكيه وتشير الصور القديمه بتاعه القاهره. يا ابني ده كان حي، دي كانت القاهره واسكندريه والباقي كانوا حافيين في الارياف يعني. لا، كل عصر هو ليه ظروفه، ليه ظروفه التاريخيه، ليه اللي قبله، محكوم بسياق اقتصادي واجتماعي وفكري معين. وانا هنا مش بحاول اشيطن عبد الناصر بقول كذا، انا بقول انا بتكلم في الجزء اللي يخص الفكر القومي. من ناحيه من ناحيه الثانيه كتير، لا، عبد الناصر خلق طبقه متوسطه في مصر ما كانتش موجوده قبل كده، وده ما حدش يقدر ينكره. طبعا المشكله اللي ورطنا فيها عبد الناصر، ولكن زي ما قلت حتى عبد الناصر ما ورطناش فيها قوي، هي القوميه العربيه. واللي يقرا عبد الناصر برضه كان ذكي جدا، لان هو في حتى لما كان ليه اجتماعات كتيره مع رموز حزب البعث، ميشيل عفلك وصلاح الدين البيطار، وهم بيتكلموا لان بيحاولوا يقنعوه مشروع القوميه العربيه، وان هو يجيب مصر القوميه العربيه ومصر تبقى الزعيم بتاع القوميه العربيه. لان هو ما كانش سهل يعني، لان هو كان حريص جدا جدا جدا. وفي النهايه فعلا مصر قدرت تخرج من موضوع القوميه العربيه بالسلام، بمجرد يعني انتهت الفتره دي وبقت جمهوريه مصر العربيه، والسادات جه واسترجعنا هويه لوحدها. انا عايز ارجع بس لموضوع الخليج بسرعه. اتفضل. عايز اقول ان مع الوقت هم دلوقتي هم كانوا محتاجين حمايه خارجيه، ومحتاجين يدوروا الموضوع بحكمه، لان هم كانوا دول جديده. طبعا في خلال هذا الوقت اتكونت فعلا هويات. بقى في شيء اسمه سعودي حقيقي موجود، بقى في شيء اسمه اماراتي. مش بس كده، هم شايفين المنطقه كلها حواليهم مشاكل، وهم قدروا ينجوا ويديروا التنميه. في ناس تقول لك فلوس البترول، معلش لا، مش فلوس البترول. بص على فنزويلا عندها احتياطي بترول
يماثل اللي موجود في العراق وايران، واحده من اكبر 5 دول العالم في الاحتياط النفطي. الناس في فنزويلا، الكلام ده بجد، الناس في فنزويلا بتصطاد الكلاب في الشارع من الجوع. يعني ادي ناس عندها بترول ولكن اداره سيئه ودت بلدها. عندهم فلوس بترول، بس الفلوس لوحدها مش هتنجيك، ما انت محتاج تفكر تعمل ايه بالفلوس وتدير الموضوع ازاي. فبصراحه نعم كان في فلوس بترول، ولكن كان في اداره وصلت في النهايه الا ان في هويات وطنيه خليجيه قويه قادره ان هي تواجه الهويات الجماعيه المستبده اللي هي دلوقتي اخطرها طبعا هويه الاسلام السياسي. وده اخر حاجه بقى لنا من التراث الفكري للقرن الماضي. لو قدرنا نتغلب على العقبه دي انا شايف ان الطريق هيتفتح قدامنا اكتر بكتير عشان نعمل حاجات اللي احنا محتاجين نعملها. ده مش اخر لقاء معانا اكيد يا حسين، في لقاءات تانية، فانا عايز مش عايزين نطول على الناس ولسه في اسئله يعني. فخليني اسال سريعا. نسمع القوميه العربيه، على سيره القوميه العربيه وانا عارف ان انت مهتم جدا بالملف الاسرائيلي. خليني اسالك، احنا دايما بنسمع، او انا شخصيا يعني اتسمعت او عرفت ان في حاجه اسمها القوميه اليهوديه، وان اسرائيل هي دوله بالاحرى قوميه اكثر من هي دوله دينيه. طبعا ناس كتير ممكن تختلف معانا، بس انا ده اللي انا من خلال قراءتي توصلته. عايز افهم ايه هو الفرق ما بين اليهوديه كديانه واليهوديه كقوميه سريعا، وايه الفرق ما بين القوميه اليهوديه النهارده والقوميه العربيه في تصورها او في في فكرنا في الفكر العربي يعني. نعم. سؤال كبير قوي. انا عارف عندنا وقت ان احنا نجاوب التفصيل، ولكن هو يعني سؤال مهم عشان الناس تفهمه. طبعا انت وصفت الصهيونيه، القوميه اليهوديه ودوله اسرائيل، هو ده ببساطه التعريف الصهيوني. اليهوديه احنا في مشكله عندنا، وهي ان هناك تعريفات كتير خاطئه او تعريفات تخص بعض الظواهر ان احنا بنطبقها على ظواهر مختلفه كتير. هقول لك حاجه، كلمه رياضه، يعني في طبعا حاجه اسمها رياضه، كره القدم، السباحه. كلمه الرياضه هي كلمه عامه توصف نشاطات انسانيه متباينه جدا. يعني مثلا البوكس، ان انت تخرشم واحد، ده رياضه. في نفس الوقت التنس الطاوله، البينج بونج، ده رياضه، والاثنين يعني هما الاثنين حاجات مختلفه جدا. السباحه رياضه. فبالتالي كلمه الدين هي واحده من تلك الكلمات. ان احنا بنستخدم كلمه الدين عشان نوصف ظواهر انسانيه غايه في التنوع، غايه في التباين، وغايه في الاختلاف. لما نقول الاسلام والمسيحيه واليهوديه والبوذيه وكذا دين، ده على فكره يعني يعني يخبئ اكثر ما يفسر. لان دي ظواهر مختلفه. البوذيه مثلا ما عندهمش اله، طب دين ايه ده اللي ما فيهوش اله مثلا. اليهوديه نفس الموضوع. اليهوديه طبعا احنا بنفهمها بمنظورنا احنا، سواء الاسلامي او المسيحي، ولكن انت لو سالت اليهودي نفسه ايه اليهوديه هتلاقي الموضوع بالنسبه له مختلف خالص. احنا بنتكلم على واحده من اقدم ديانات العالم، هي بالفعل اقدم الديانات الابراهيميه، وهي اساس الديانات الابراهيميه، وليها تاريخ موغل في القدم. فبالتالي احنا بنتكلم على ظاهره انسانيه جايه من عصور سحيقه. في العصور دي كان الدين والقوميه كانوا شيء واحد. يعني مثلا ايه اسم الديانه المصريه القديمه؟ لسه هقول لك بالظبط. يعني لسه هضرب مثل بمصر القديمه، لقيتك انت بتتكلم. وخلي بالك اليهود كانوا موجودين في نفس الوقت اللي كانت مصر القديمه كانت موجوده فيه. ما كانوش متطورين بنفس الشكل، ولكن نفس الموضوع. الديانات الاغريقيه القديمه، الاولمبوس وزوس وكذا، هل بنعتبرها ديانه ولا بنعتبرها تراث اغريقي؟ اليهوديه نفس الموضوع، هي جايه من تلك الفتره التي لم يكن فيها فصل بين الفكر الروحي والديني او الهويه الدينيه والهويه الوطنيه، هم كانوا شيء واحد. واليهوديه ما زالت على هذا الشكل. فبالتالي ممكن تلاقي يهودي ملحد، مش هتلاقي مسلم ملحد، مش هتلاقي مسيحي ملحد، انما في عادي يهود كتير جدا ملحدين، وهو مصمم ان هو يهودي ويموت من اجل يهوديته اللي هو شايفها هنا ان هي هويه. ولكن ليس بالضروره شخص هو مش متدين، في نفس الوقت هو مش متدين، يعني مش مش متدين، ولكنه هو يعرف نفسه كيهودي. واللغه العبريه هي لغه تاريخ، والكتاب المقدس ده تراثه التاريخي والثقافي والشعبي والشعري والادبي وما الى ذلك. فاحنا محتاجين نبص للقوميه اليهوديه. في ناس تقول لك اشمعنى ايران، اشمعنى اسرائيل دوله يهوديه؟
ليه ده ما يبقاش دولة إسلامية؟ مم. لأن هو دولة يهودية ليس بمفهوم ديني ولكن بمفهوم هوياتي قومي. مم. مم. كلمة يهودي نفسها، ويمكن دي نقطة كويسة عشان الناس تفهمها، حتى الأسماء نفسها. الإسلام، يعني إيه الإسلام؟ كلغة كمصطلح، إسلام وجهك لله تعالى، الإسلام لله، الاستسلام لله. مم. المسلم هو من أسلم لله تعالى. من هو المسيحي؟ مم. الذي يتبع المسيح، مم. الذي يسير وراء المسيح. من هو اليهودي؟ يعني حتى التسمية نفسها، اليهودي شخص من منطقة يهوذا، ويهوذا هو الاسم القديم للمنطقة اللي يتعرف عن النهارده بنتعرف عليها باسم الضفة الغربية. دي كان اسمها إقليم يهوذا، ومنها جت اسم الدين. زي يعني يهودي المقابل ليها ليس مسلم، ولكن المقابل ليها يوناني مثلا مصر، مصري. مصري من مصر، يوناني من اليونان، يهودي من يهوذا. يهود. بالظبط. واللي يقرا حتى الكلام ده كان يعني اللي يقرا الاناجيل، يعني حتى اصدقائنا المسيحيين هيلاقوا مثلا جمل زي وكان المسيح يبشر في اليهوديه. واليهوديه هنا منطقه جغرافيه، هي مش دين. اقصد بها ان هو كان رايح فيزيكلي، يعني بشكل جسدي، هو كان في منطقه جغرافيه اسمها اليهوديه. ده الموضوع ده لازم نعمل له حلقه مخصوص تماما عشان نقدر نفهمه، لان انا شايف الموضوع ده مهم جدا ان احنا على الاقل نبدا نتكلم فيه، يعني مش نفهمه ونبدا نفتحه، يعني بعد كده ممكن نبدا عشان نفهم برضو اسرائيل ويبقى عندنا فهم افضل. بالظبط. السؤال بقى او الشق الثاني من السؤال، علاقه يعني الفرق ما بين القوميه اليهوديه والقوميه العربيه دلوقتي، ايه الفرق؟ القوميه اليهوديه دي موضوع خلي بالك موجود حتى في ابحاث عن فكره القوميه نفسها، بعيد عن القوميه اليهوديه والعربيه. انت يعني في مجلدات عندي هنا عن فكره القوميه نفسها. يعني خلينا اسال السؤال بطريقه ثانيه، يعني احنا كده فهمنا القوميه اليهوديه ما عندهمش مشاكل، هم هي قوميه، هم موجودين وايه وحبايب والدنيا ماشيه زي الفل معاهم. الوضع عندنا احنا مش مفهوم. يعني النهارده انت بتتكلم في القوميه العربيه، هل هي بقى، لان ده بدا يظهر، يعني بدانا نسمع مثلا يقول لك انا امازيغي، انا لست انا مش، انت فاهم قصدي ازاي، انا مش عربي، او انا كذا او انا كذا. وقابلت عراقيين يقول لي احنا سومريين، احنا سومريين. بالظبط. في مصر عندنا في مصر برضو يقول لك لا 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 ماليش، احنا مالناش علاقه بالعرب، احنا مصريين، احنا نرجع للهيروغليفيه تاني وكذا وكذا وكذا. بص احنا محتاجين، هي دي بقى، احنا محتاجين شويه موضوعيه بعيد عن المبالغات في اي اتجاه. القوميه العربيه هي كانت مشروع غير ناجح وغير موفق، لان الفكره نفسها كانت غلط. لان تاريخيا العرب، حتى العرب نفسهم لو رحنا حتى في صدر الاسلام نفسه، العرب عمرهم ما كانوا شعب بالمفهوم القومي لكلمه شعب. العرب دايما كانوا قبائل، وكل قبيله لها لغتها وعاداتها وتقاليدها. بالعكس، وكان فيهم بينهم وبين بعض الصراعات، يعني تقعد الاوس والخزرج وداحس والغبراء، ويعني احنا ممكن مجلدات عن الحروب. فالعرب بغض النظر، حتى النهارده الدول العربيه فعلا زي السعوديه مثلا، الدول الخليجيه، هتلاقي ان هي التركيبه الشعبيه بتاعتها قبليه. يعني في اسره حاكمه، هي اسره كامله، في علاقات قبليه، في نظام قبلي. الكلام ده لا ينطبق على مصر ولا ينطبق على بلاد تانية كتير. ينطبق على بعض المناطق الفلسطينيه، الفلسطينيين لسه عندهم قبائل وعشائر، انما في الحقيقه في استثناءات كتيره، لان احنا يعني ما نقدرش نقول ان كل سكان الشرق الاوسط عرب، لان ده غير حقيقي. في فعلا امازيغ، في اثنيات مختلفه، في شعوب مختلفه. فلذلك اللي احنا نقدر نقوله ان العروبه هي مكون ثقافي وديموغرافي يعني كبير في الشرق الاوسط، ولكنه لا يصلح اساس للهويه السياسيه. فاحنا محتاجين نشيل الموضوع ده من الحسابات السياسيه، وبعد كده نتكلم بالشكل الثقافي بالظبط ما هو حجم المكون العربي مثلا في الشعب المصري. ودي منطقه نقاش ثقافي، ولكن يجب ان نبعدها بشكل تام عن السياسه. خلينا اخر سؤال ويبقى بدايه او افتتاحيه للحلقه الثانيه او اللقاء الثاني. انت واحد من الناس اللي انا بتعلم منهم وبستفيد منهم، وانت مهتم جدا ملف اسرائيل والصراع العربي الاسرائيلي واسرائيل. عايز اعرف منك انت ليه مهتم يا حسين بالموضوع ده؟ ده سؤال. السؤال بقى اللي هنختم بيه السؤال اللي انت سألته وقلت الناس فاكره سؤال بسيط وهو مش سؤال بسيط، اللي هو انا مين. عايزك في الاخر خالص بقى تقول لنا انت مين، وبصراحه يعني ما تقلقش، مش هنعلق لك حبل المشنقه.
اتفضل معاك الميكروفون. تسال اسئله. طيب ايه السؤال الاول تاني؟ معلش. السؤال الاولاني، انت هدف ليه الناس. مهتم؟ انا عايزين نعرف انت ليه مهتم بالملف الاسرائيلي، وانا عارف ان انت قارئ جيد جدا وكاتب كمان، يعني ايه السبب؟ إيه ليه؟ انا هدفي الاساسي، وده فعلا فعلا ربنا يعلم ان ده هدفي الرئيسي، هو العمل على أنسنة الوعي، سواء الوعي المصري أو الوعي العربي أو الوعي الإسلامي. إحنا دي عندنا مشكلة رهيبة جدا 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 جدا. إحنا بنقعد نتكلم في حقوق الإنسان والحقوق والواجبات ونعامل الناس إزاي، ولكن الحقيقة المرة اللي إحنا محتاجين نعترف بيها أن الإنسان كفكرة مجردة، لأن هو الإنسان في النهاية هي فكرة من أعلى درجات التجريد، غير موجودة لدينا في الوعي الشعبي. ودي للأسف أنا لاحظتها في مصر. إحنا بنشوف الناس يا راجل يا ست يا مسلم يا مسيحي يا يهودي يا كذا كذا كذا. واحدة من عوائق الأنسنة الرئيسية أو أنسنة الوعي هي معاداة السامية أو كراهية اليهود بشكل عشوائي، وكراهية إسرائيل. لأن أنت علشان تبقى عندك وعي إنساني لازم تبقى فاهم إن الإنسان كل الناس زي بعض، أو كل الناس بني آدمين بغض النظر. حتى لو صهيوني يا سيدي، أنت لو شايف الصهاينة شياطين أو بيعملوا حاجات شريرة، الوعي الإنساني الصحيح يرى أن الصهيوني برضو إنسان، مثلا واليهودي إنسان، والمسيحي إنسان، والمسلم إنسان. فواحد من أهم الأسباب إن أنا ماسك في القضية دي لأن أنا عارف إن دي قضية كبيرة. عندنا ناس كتير بتقول كلام بشع عن اليهود والإسرائيليين والصهاينة، تبرر قتل الأطفال. يعني دي حتة هتلاقي في تبريرات بتحصل بشكل صريح ومعلن عن قتل الأطفال، ويقول لك ما هو طلاق صهيوني هيكبر هيبقى عسكري. قمة في اللا إنسانية في الوعي. فأنا ماسك في الموضوع ده. يعني أنا هو هدفي ليس سياسي بالأساس، أنا هدفي اجتماعي وهو الوعي الإنساني. لو عندنا مشاكل سياسية دي مشاكل سياسية، ولكن الإنسان أولا. فانا ماسك في الصعبه يعني. انا عارف، وده موضوع كبير وهنتكلم فيه. يعني. وانا يعني انا لدي الشجاعه الادبيه والفكريه ان انا استضيفك ونتكلم فيه طبعا. بصراحه شديده. انا ما مش السؤال بقى الاخير، وده السؤال انت اللي سالته، انت اللي طرحته على الترابيزه، فانا اوجهه لك بكل صراحه. حسين ابو بكر من هو؟ انت مين؟ تقدر تصنف نفسك؟ لو سالتك انت مين يا حسين تقدر تقول لي ايه باختصار؟ صعب قوي باختصار. سؤال صعب، سؤال صعب جدا. معلش حاول ولكن حاول وهنفهمك برضه. هو حسين في النهاية هو بني آدم. أنا فضلت أدور كتير على تعريف لبني آدم ده، وما لقيتش أحلى بالمناسبة من التعريف الديني، اللي هو البني آدم هو في النهاية صورة الله. فإحنا كلنا صور من الله، موجودين مع بعض، وكلنا لينا يعني مكونات مختلفة وحاجات مختلفة بتحصل في حياتنا. أنا اتولدت في مصر لأسرة مسلمة بتكلم عربي، ودي مكونات رئيسية في شخصيتي. في نفس الوقت هاجرت الولايات المتحدة وعايش في الولايات المتحدة بقالي تقريبا 10 سنين، فده بقى جزء كمان مكون من شخصيتي. في نفس الوقت يعني كنت مدرس لغة عبرية لمدة سنين، وعندي أصدقاء كتير يهود وإسرائيليين وبيعتبروني واحد منهم، فده أصبح برضو مكون من شخصيتي. ففي النهاية كل المكونات دي مع بعض هو ده حسين، وهي دي الطريقة اللي أنا بشوف نفسي بيها. أنا بحب الناس، وحاسس إن أنا اتحطيت في موقف إن أنا أبقى بين ناس كتير مختلفة، وبحاول إن أنا أوصل ما بينهم، وده صعب يعني. بس يعني ربنا يوفقني زي ما أنت كده ما بتحاول إن أنت توصل الأفكار للناس. انا عايز اقول لك حاجه وانا اعنيها بشكل كبير جدا. انا فخور بيك جدا يا حسين، حقيقي يعني. انت فخر، انا فخور، دي حقيقه يعني. مش ببالغ ولا بطبل لك ولا بجاملك ولا عشان انت معايا في الحلقه، بس انا فخور بيك فعلا. وانا قلت لك ده يمكن بره اللايف او بره التسجيل، انا حقيقي فخور بيك وسعيد جدا بوجودك وباني بشوفك. وفي سبب للفخر ده. يمكن انت لو سالتني قلت لي انت مين، فانا يمكن عندي اجابه حاضره وبسيطه جدا. انا مواطن مصري،
فخور جدا بكوني مواطن مصري، وانا فخري بيك وسعادتي بوجودك وبانشطتك دي كلها، لان انا بشعر ان انت مصري، وانا فخور ان يكون ليا طبعا اخ وصديق طبعا. مصري بيقوم بكل اللي انت بتعمله ده. حقيقة يعني بصراحة شديدة فخور بيك جدا وسعيد ان انت كنت موجود معايا النهارده. وده مش اخر لقاء، في لقاءات لان احنا عايزين نفهم اكتر واعرف اكتر نشاطك، واسالك اكتر في حاجات يمكن ليها علاقة بكتابك اللي صدر مؤخرا. بس كل ده خلينا يبقى في لقاء تاني وفي تسجيل تاني، عشان احنا بقالنا بتاع ساعة اهو بنسجل. شكرا ليك يا حسين. تحب كلمة أخيرة لكل شكرا. الناس اللي هتتفرج علينا؟ ممكن توصل رسالة، تقول لهم إيه؟ آه، رسالة بسيطة كده. رسالة بسيطة، يعني الناس مش شرط بالمناسبة نصدق بعض أو صدقوني، بس أهم حاجة إن إحنا نسمع بعض ونتكلم على الحاجات دي، لأن الحاجات دي مهمة جدا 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 وتخصنا كلنا، ولازم نقدر نتناقش فيها. وأتمنى إن يبقى في شباب أكتر يحاولوا يهتموا ويحاولوا يقروا ويحاولوا يبحثوا، لأن إحنا متأخرين قوي في فهم نفسنا. ودي اكبر حاجه احنا محتاجينها. سيبك من الحاجات المجرده اللي بتتقال، نحن نريد العلم. بص انا عايز اقول لك حاجه، احنا مش عايزين علم دلوقتي، احنا عايزين قبل كل ده محتاجين نفهم نفسنا. محتاجين نفهم احنا جايين منين وبنعمل ايه. بس. حبيبي. وشكرا ليك بجد يا اسماعيل، يعني انا اتشرفت ان انت جبتني في البرنامج بتاعك. وانا كمان شكرا جزيلا ليك يا حسين، تحياتي ليك، بشكركم كلكم ان انتوا تابعتونا وسمعتونا. اتمنى تكونوا استفدتوا. ده لقاء جديد في الموسم، اول موسم انا بعمله في برنامج مع اسماعيل. اتمنى اللقاء يكون عجبكم، ومش اخر مره، هتلاقوا ضيوف في الفتره الجايه كتير، وههتم اكتر بالموضوع. انا خلاص تفرغت تماما للتسجيلات. بشكرك جدا يا حسين، واستنونا في لقاءات جايه مع اسماعيل. شكرا.